تتحكم بيه. ادب سز. ادب دز. شوف منصور سامي بيها لايف، مع حط منصور سامي راح تربح سيارة 2025، تربح ايفون، سماعات، كل شيء ببلاش. استاذ حسن اذا اجي ولقانا ناز على الاسود ايش راح يسوي؟ يا دي الفضيحة ام جلاجل، يا دي الدرس ام حناجل. راح يشوفني بهالمنظر هذا. يلا يجي وقت نشوف شلون. هلا بن غثيث. شنو هذا التغيير يمه؟ نازع على الاسود وحاط مكياج. لك انت شو عليك؟ لك انت شو لك علاقة؟ صاير شي؟ بس ترى بعد ما معرس اني ولا بنتش معرسه. سوي الاكل لان ما اعرف شحجاني. بقول لك انا اسوي اللي يعجبني، وابوك مات الله يرحمه. سقوط هسه ما بايسني. زين، وما حد يتحكم بيه. ادب سز. ادب دز. يعني ادب دز، هاي البداية نفس احنا طششناه وسوينا عليه memes، تتذكرون؟ حياتنا الحساني كلش احبه. اكثر من سنة طبعا اسمع اغاني، شو تريد يعني؟ اموت وراه مثلا؟ على وجهك. يعني في التصوير ونقعد ناكل. طعم عالم ثاني.